softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. والمتتبعين الجداد والقدام تنقول لكم مرحبا بكم معايا في قناتي بشرى مراكشيه. واليوم جبت لكم واحد الاعمال يدويه اللي هي بسيطه جدا بمواد اللي متواجده، وعلاش لا ما نعاودوش نخدموها ونستافدوا منها. وغندوزو من الساهل للصعيب ماشي صعيب زعما صعيب على حتى شي حد، انسان غير يركز وهذا وتبع داكشي راه كيكون تيقدر يقاد هادشي كامل بيديه. وندوزو لاول حاجه ونقولوا بسم الله ونصليو على حبيبنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام. جبت لكم هاد العلبه اللي كتكون كمنظم ديال الاقلام وديال ستيلويات، ممكن يحطوها الوليدات فوق البيرو، علاش لا، اللي على هذا الشكل هذا. واشنو باش مصاوبه انا هاد اللعيبه هادي، هاد المنظم هذا هي بواطات، عرفتي الكرتونات اللي كيشطوا لنا ديال الدواء ولا ديال شي كريم ديال لو جو ولا ديال ليكرون ولا غير كرتونات الصابونه، كنخليهم انا ما كنلوحهمش، كنجمعهم وكناخذ هذا البابي هذا اللي كيتباع عند مالي لما عندي ال5 دراهم هذاك الرولو، وكنقطع اشكال. كناخذ الكرتونه كنعبر الشكل اللي بغيت وكندير انا ديزاين من هذا من دماغي، بحال هذه قطعتها على هذا الشكل هذا ولصقتها من هنا. وكيجي هاد البابي هذا عجبني، داير شكله بحال ديال العود، ممكن يتحط فوق البيرو. وصوبتها لولدي كيدير فيها الاقلام ديالو. عرفتوا دابا المدرسه علاش لا نخليو وليداتنا بحال هكا في وقت الفراغ يديروا بحال هاد الحوايج، راه زوينين وكيبدلوا بهم حتى هما، كينشط لهم دماغهم اللي على هذا الشكل هذا. وعاوتاني صاوبت وحده اخرى لبنتي على هذا الشكل هذا، هادي درتها بهذا البابي اللي في لارجونتي، اللي هادو اشنا هما هادو دوك الخاوي ديال كلينيكس، داك الكرتونه اللي دايره كتبقى لينا كنقطعها على هذا الشكل هذا. قطعتها درت طويله والقصيره وكنلصق بهذاك السيليكون، داك الشمع، داك الفردي ديال الشمع، وكنديرهم على هذا الشكل. وهذه اللي صاوبتها لراسي انايا، هذه كرتونه ديال الصباط اللي قطعتها على هذا الشكل هذا. كتعرفوا الكرتونه كتكون هذيك اللي كيكون فيها الصباط هي اللي كتكون غارقه، قطعتها على هذا القياس هذا وغلفتها حتى هي بهذا البابي هذا اللي فيه الموف والغوز. كامل هاد الرولات كيديروا 5 دراهم ورخاص، ويقدروا يقادوا لنا شحال من بياسه، ماشي وحده. وغلفتها من الداخل بورق ابيض، وزينتها بهاد الوريضات هادو وبالجيلاتين. هاد الجيلاتين هذا كنخدم به انا التنبات، وكشاط ليا هو. وهاد البريون هذا اللي فيه كيتسمى اهرامات، كتباع ساشيه ب5 دراهم، راه فيها بزاف. وصافي زينت به هذا الشكل هذا، خديتهم في الموف، مع انه عندنا داك البابي فيه الموف وردات في الموف. وغنوريكم شنو كندير فيها ونرجع معكم. وهذا هو الشكل ديالها، يعني كتنظم فيها كاع داك المكياج ديالي. وعلاش لا، كل مرة ما عندهاش تيكون داكشي فوق البافوز مخربق وما عندهاش كيتحطوا ولا كيكون عندها داكشي كتير. يعني هذه فكره اللي هي بسيطه جدا. ولا عجبكم بحال هاد الافكار خليو لي في لي كومونتير ونتشاركوا معكم بكل فرح، علاش لا، باش نفيدوا بعضياتنا. انا كيعجبوني صراحه الاعمال اليدويه ونبدلوا بهم مره وحتى الدماغ كيرتاح وكتجي على هذا الشكل. كنتمنى انها تعجبكم. وندوزو لحاجه اخرى، ندوزو لثاني حاجه اللي هي هاد البواطه هادي. انا كندير فيها الاكسسوار ديالي. عرفتي باش قديتها؟ الا كنتو عاقلين على الفيديو اللي فيه الدار ديال العواد تاع بولو، هذه حتى هي من العواد ديال بولو. وهذه خرصه ديال الخاميه اللي صبغتها في هذا اللون. هاد الوريضات هادو هي داك البلاستيك اللي ديال 5 دراهم كنديروا في وسط البلاطو، قطعتهم على شكل وريضات ودرت فيها هاد الشويشيه مع هاد الحجيره هادي. وكندير فيها لي زيكسسوار ديالي اللي كتجي على هاد الشكل هذا. وندوزو لحاجه اخرى،
وهذا شكل اخر ديال هي طبسيل. عندي صباغه، كنتو تعرفوني مره اخرى انه كان عز عليا الرسم. المهم عندي صباغه وعندي هاد الطبسيل اللي هو سامبل ابيض، وزوقته على هذا الشكل هذا. نقيطات اشنو استعملت فيه صباغه عاديه ديال الماء، واستعملت فيه العود ديال السنين والعود ديال الودنين وقلم الرصاص اللي كتكون فيه القومه. الا عقلت على قلم الرصاص فيه القومه في الظهر ديالو، في الاخر ديالو فيه قومه، هو باش خدمت. والعود تاع الودنين وعود السنين، وكتبت فيه الفوق بشرى. وعندي كاس اللي هو سامبل ابيض، وانا رسمت فيه هاد اللون ديال البحر على هاد الشكل هذا والقمر، وخليته على هاد سميتو، حطيتهم ديكور. صراحه كتكون واحد الحاجه زوينه اللي كتصاوبها بيديك، كتعطي تحس واحد الاحساس في الشكل. المهم ندوزو لحاجه اخرى، وندوزو قلت لكم غندوزو من غنمشيو من السهل للصعيب شويه للصعيب. المهم انا كيبان ليا راه حتى شي واحد الحمد لله ما صايب عليه شي حاجه الا دار فيها دماغو. هاد البلاطو هذا اللي انا حاطه فيه هاد الشميعات مع هاد الزيت اللي كتعطي فيه هاد العويدات كتعطي عطور، وديري فيه هاد التسبيح وهاد الكويره هادي ديال الدجاج عجبتني. وهاد البلاطو هو علاش غنهضر لكم، اللي هاد البلاطو هو مرايه ديال 5 دراهم اللي كتباع عند ماين الماعن. انا غنخويه ونوريكم كي خدمته. هاد المرايه ديال 5 دراهم اللي شديتها وحليت ليها حيت ليها هاد داك الكرتونه اللي كتكون اللور. ها نتوما كتشوفوا راه خليت ليها، رجعت ليها هذاك الظهر اللي كيكون حابسها. هادو غير واحد العقيقات كانوا عندي درتهم ليها رجيلات واستعملتها كبلاطو. عندي هنا لي زيستراس، وعندي هادو اللي دايرين هكا. عطاتهم لي صاحبتي ملكه، تحيه ليها. كانوا بحال شكل ريال وهما صفرين. استفتهم هنايا، درت واحد الباندا بعدا ديال العود ديال بولو، ودرت هادوك الريالات وصبغتهم بهذا اللون هذا. ودرت فيه لي زيستراس هنايا ودرت فيه لي زيستراس في سميتو، جا على هذا الشكل. وحطاه دايره فيه هذيك القرعه ديال هذاك المعطر مع دوك الشميعات. وعجبني الشكل ديالو. كي تعرفوا راه كاينين شي بلاطوات بالمرايه دابا اللي ولاو دارجين في السوق كيتباعوا غاليين، قلت علاش لا ما نصاوبوش حتى انايا. وندوزو لحاجه اخرى، واحسن حاجه اللي عجبتني اللي صعاوت صاوبتها اللي جات على هذا الشكل هذا. كي قلت لكم هاد مؤخرا دارجين دوك الصوينيات اللي فيهم مرايه كيتحطوا ديكورات وكيكون الثمن ديالهم باهظ، وصراحه ما تنقدروش على ثمنهم. وعندي هاد الديكورات هادو اللي هما قدام اللي كانوا على هذا الشكل هذا. عندي قدام اللي شديتهم صبغتهم ودرت لهم حجيرات، نبتهم بلي زيستراس وحجيرات. بقى ديك الكوله ديال البيستولي على هذا الشكل هذا. وعندي هاد الشكل هذا كان بحال هكا، هذا فيه دجاجه بيضاء وهذا حمراء، وكان شفتو كي داير قديم. فرق بينه وبين هذا، شديته صبغته ودرت ليه حتى هو حجيرات. جاو زوينين مع هاد المرايه. وهاد المرايه خديت مرايه دايره وزوقتها بلا جيلاتين اللي غنوريه لكم دابا. الجيلاتين هو هاد الورقه هذه اللي كتجي هكا، كتكون فيها واحد اللصقه كتحيد. ماشي الجيلاتين ديال الماكله، هذا خاص يكون كيتباع عند الناس اللي كيبيعوا لوازم ديال الخياطه، اللي كيكون فيه التنبات اللي وريتكم اللي درت فيه هادوك العقيقات. كتكون فيه لصقه، كنحيدوا له ديك الورقه وكنديروا فيه اي حاجه بغينا وكيلصق. اللي هو هذا اللي درت، قطعته ودورته على هذا الشكل هذا وعطى واحد المنظر رائع. علاش لا اي حاجه عندنا نجددوها. وهاد اللعيبه حتى هي اللي درت لها هاد العقيقات هكا، وهاد لي زيستراس جاو زويونين. وصراحه التصوير ما عطيش حقه، ولكن مباشره فيهم واحد اللمعه اللي هي زوينه. وندوزو لحاجه اخرى. والموضوع الاساسي في هاد لا فيديو هذا هو هاد العلبه هذه، ولا هاد الشكيل هذا اللي ان شاء الله غادي يكونوا الفيديوهات الماجيين عليه، اللي كيجي زوين. واحد العود اللي كيكون مخرط بالليزر، وكتجي اللي قديت به هاد البواطه هذه.
وتا هو درت فيه لا جيلاتين اللي كيبان لكم راه كتبان بحال فيه دجاجه، وراه لا جيلاتين مع داك مع البريون. هاد البريون هذا كناخذو من عند الدروغري، كتاخذ كيعطيو 100 غرام ب10 دراهم، تكون فيها كثيره وكيجي زوين. ودرتو من الداخل ومع على برا، وصبغتها بالكحل ونبتها حتى هي بحجيرات. والغطاء ديالها درت ليه واحد البواني. ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد الموديلات على هذا الشكل هذا، وغادي تكون ان شاء الله مفاجاه. ودرت ليها شويشيه ودرت لها محجرات وجات على هذا الشكل هذا. وندوز نعاود ونكمل معكم هذا الشكل هذا اللي كنحطو فيه سريبتات ولا هكا كلينيكس الضيافين. تقولوا لي هذا اللون جاك عليه كلشي بهذا اللون، انا عندي الكريف في الصالون، داكشي علاش عجبني ندير هذا اللي درت فيه حجيرات. نبتها كاملها بلي زستراس من الفوق ومن هانتوما كتجي على هذا الشكل هذا بهذاك العود اللي قلت لكم ديال الليزر. غادي ان شاء الله نتشارك معكم في شكيلات زوينين، واي واحد يمكن ليه يقادهم وهذا. وندير معكم كاع فيديو في البلاصه اللي كناخذ فيها. الا عجبكم هذا الموضوع هذا، علاش لا خلوها ليا في التعليقات. وكنتمنى انكم تكملوا الفيديو حتى الاخر، راه صراحه زوين. وسمحوا لي الا بانت لكم واحد الضربه في صبعي، راه ضربني هذاك الموس ديال باش كنصاوب هذا الشيء وقاسني الموس وضربني صافي. وهذا هو الموضوع ديالهم. وكنتمنى انه الفيديو يعجبكم. انا درت لكم هذا الفيديو هذا على الاعمال اللي كندير. الى عجبكم مره نبدا نشارك معكم حويجات بحال هكا اللي كيجيو اقتصاديين، كيجيو سامبل وزوينين وكيعجبونا. وان شاء الله غيكون فيديو اللي هو مفاجاه، هو ديال هاد العود هذا اللي غنصاوبو به شكيلات كيجيو واو. وشكرا. واللي ما تابوناش يتابونا. وواحد الحاجه الله يجازيكم بخير اللي تابونا يفعل الجرس باش ما يمشيوش لي زابوني، حيت الا ما كانش ما نفعلش الجرس. ويكمل الفيديو حتى الاخر. وسمحوا لي الا طولت عليكم وكنحماق عليكم.